يا راد احنا دحين في فندق ومضطرين ننام في نفس السرير، فبس حبيت اقول لك ان انا يمكن بس بعض الاحيان ممكن اني انا اشخر. طيب عادي يعني، يشبك مكبر الموضوع، هو عادي ما في مشكلة. انا ربيتك صح يا ولدي. هيا قوم انقلع نام. طيب تصبح على خير. يشبك كذا مكبر الموضوع مرة. يا راد انا يعني يشبك مكبر الموضوع ما ترى شخير يعني. انه بيحذرني قال لك يلا يلا خليني انام بس. آه آه وانت الزفت ايش قاعد يصير؟ آه آه آه